عم عامل خلاص اقول لك بقى. انت بتجري ليه بس؟ تعالى اقول لك. انت هتعمل لي ابو كام علشان لو كده هجيب لك حقه؟ يا عم والله انا مش مستاهل قول لي عليك بس بقى هتعمل لي ابو خلاص. كام عشان اجيب لك حقه؟ يا عم عامل لك كبير خلاص. ايه عامل لك كبير كبير ده بس بكام؟ مش هاخد حقه تمام. طب ثانيه بس. يا عم ابو 70. ايه ابو 70 ابو 70 جنيه تمام. طب انت بتبقى واقف هنا امتى طيب؟ انا شغال هنا بالنهار. شغال هنا ايه؟ بالنهار. بالنهار. خلاص انا هبقى اجيب لك انا الفلوس. يا عم صدقني انا مش معلش هاخد يا حاجه. غالي لا عشان بس ما تكلفش نفسك. يا عم قلت لك اقول لك هتكلف ولا اسهل حاجه، عليك. امسك الرغيف ده كده. عايز اقول لك على حاجه. انا كل ده على فكره بصور. الكاميرا هنا. تمام انا كل ده بصور برنامج على الفيسبوك. حبيبي يا عم واحد ولا يهمك. انت راجل محترم. حبيبي ده كان اختبار. على دماغي يا عم والله. بجد يسلم يا عم خالص. ما تعمل يعني السنه بقى تاخده لا تمام؟ لا لا 100 100 يا عم هو مش انا كل ده خلاص بصور. اتعمل. قلت لك انا مش عايز حاجه. يا عم خلاص اتعمل بقى. انا ما بشكر ينفعش. صاحب المحل انه وقف شخصيه محترمه زيك. الله يكرمك حبيبي اخوك. الله يكرمك. اتعمل خلاص السنه بقى كله. ربنا يخليك. هو اتعمل يا عم خلاص. تعالى بس اقول لك على حاجه. انت قلت لي اسمك محمد؟ مظبوط اه. طب بص يا محمد، انت انا عايزك علشان راجل، عشان انت راجل واقف في محل محترم وانت محترم. الله يكرمك. عايزك تقول للناس عنوان المكان بحيث ان الناس اللي تيجي تشتري من عندكم اكل. هو في المنصوره شارع الترعه امام البنك الاهلي على طول شاورما السلطان. حبيب قلبي. حبيبي يا محمد. بس هو اتعمل السنه بقى تمام. شكرا يا محمد. حبيبي عايز حاجه؟ حبيبي الله يكرمك السلام عليكم. حبيبي.